اول سؤال وصلني يقول: ليش عدسة الكاميرا دائرية؟ nice، لان اللي صنعوا الكاميرا بالبداية جربوا يسوون العدسة مربعة، وجربوا يسووها مستطيلة، وجربوا يسووها دائرية، فاكتشفوا انه الشكل الدائري افضل شكل يخلي الصورة تطلع بشكل واضح، ولهذا السبب ظلت عدسة الكاميرا لحد هذا وقتنا نفس الشكل. كل العدسات اللي تشوفها بالكاميرات دائرية، حتى هاي الكاميرا اللي قاعد اصور بيها دائرية، حتى هذا التليفون شوفوا عدسات دائرية. فالشكل الدائري هو افضل شكل يستقبل الضوء. راح تقول لي: ايش دخل الضوء؟ لك بابا، انا قاعد احكي على الصورة، انت ايش دخل الضوء؟ الضوء ايش دخله؟ لك افهم، مو هي الصورة شنو؟ عبارة عن ضوء، ضوء تلتقط الكاميرا وتتكون من خلال الصورة، ولهذا السبب العدسة الدائرية هي أفضل عدسة يتجمع بها الضوء، وهاي كل ما بالسالفة.